السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع اليوم أسرار النجاح، وسنقسم إلى 3 أقسام أو 3 أعمدة: اتخاذ القرار، والعمل، والإصرار. سبق أن أنزلنا فيديو عن اتخاذ القرار وقد فصلنا فيه الشيء الكثير. ففي حياتنا نتخذ مجموعة من القرارات، منها ما هو سطحي غير ذي أهمية، ومنها ما هو مصيري قد يترتب عليه تغيير مسار حياتنا. وقد يكون القرار عبارة عن خيار ضمن خيارات عدة، وقد يكون خيارا لا بديل له، إما تتخذه أو تعزف عنه. والإنسان بطبيعته يتخوف من اتخاذ قرار في أمر يجهل نهايته ونتائجه. وهنا يبقى دور الشجاعة والفراسة والتجرد من العاطفة، ويحتاج المرء معها إلى الطموح والتفاؤل والرؤية، ناهيك عن تخطي الأعذار أو نسفها أو قلبها حوافز. وقد تحول قناعاتنا التي اكتسبناها من الأسرة والمدرسة والرفاق والعمل وكل من تواجد في محيطنا، تحول هذه القناعات بيننا وبين اتخاذ القرار، لأننا تبرمجنا على الحذر الشديد والتخوف من الفشل ورفض الألم والإحجام عن التجربة. أهم نصيحة هي جمع المعلومات المتاحة إزاء أي قرار وبسرعة، وعدم الاعتماد على العواطف بالأساس، وإنما ترجيح المنطق واستشارة من هو أكثر دراية بالأمر المراد ومن هو سابق بالنجاح فيه، وإعداد خطة للطوارئ. العمل هو التطبيق الميداني لكل قرار أو فكرة، وإنزال كل منهما إلى أرض الواقع. ويعتمد نجاح كل فكرة أو مشروع أو إنجاز على مدى إتقان العمل ومدى جديته والتخطيط الدقيق له. الله يقول في سورة الكهف: إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. وأكثر شيء يجعل العمل ناجحا هو النظام. فالعمل الذي يخضع لنظام معين ناتج عن تجارب واستشارات وخبرات فإنه يكون عملا فعالا ناجحا مثمرا. الشيء الذي يصنف الدول اليوم إلى متقدمة ونامية، فنقول مثلا دول العالم الثالث، هذا التصنيف مبني على ارتفاع عدد البطالة وانخفاض عدد العاملين والناشطين. عملك لن يقوم به أحد بالنيابة عنك إلا إذا أعطيته المقابل، وهذا المقابل لن تجده إلا بعمل آخر. وتبقى بعض الأعمال التي يستحيل أن يقوم بها أحد بالنيابة عنك، فيجب أن تتحلى بالانضباط الذاتي، وهو التزام بالعمل من أجل تحقيق السمو والتطور والنمو، وبالتالي تحقيق الأهداف وإخراج الأحلام إلى أرض الواقع. العمل ليس عقابا بل قوة ومكافأة، وحينما تصبح المهارة يصبح العمل متعة وفنا. يهب الله لكل طائر رزقه، ولكن لا يلقيه له في العش، وإنما يجب على الطير أن يسعى في طلب رزقه. وما نيل المطالب بالتمني، ولكن تؤخذ الدنيا غلابا. توماس أديسون يقول أن العبقرية هي فقط مجرد 1% من الإلهام والذكاء، و99% عمل ومجهود. برغم اتخاذ القرار وبرغم العمل، يبقى شيء خفي يمد بطاقة داخلية كأنه وقود لمحرك العمل والجد والمثابرة. إنه الإصرار، شيء دافع ومانح للقوة، موصل للصبر والاستمرار. الرغبة الأكيدة، إنه الدافع الحقيقي الذي من أجله تحلو مرارة الصبر وتسهل قساوة الاستمرارية. الرغبة الأكيدة التي تجعلك مستمتعا بالعمل، كما تستمتع الأم بخدمة أولادها، وكما يستمتع الأب بالتعب من أجل زوجته وأولاده. الرغبة الأكيدة لحلم حقيقي يدفعك للخروج من منطقة الراحة لتمارس شيئا جديدا، مؤلما في بدايته مريحا في نهايته، لتمارس شيئا يرافقك القلق والتوتر في بدايته لتتمتع بالحرية في نهايته. الرغبة الأكيدة التي تشعلك حماسا وتشحنك قوة لتخترق حجاب الخوف والفشل.
وتعرج بك في سلم الخبرات والمهارة والنمو، الرغبة الأكيدة التي تزج بك في مضمار الكفاح وتصقل شخصيتك ومواهبك لتندفع إلى تكسير حدودك الوهمية لتصبح ما تريد لا ما أنت عليه. كان معكم رضوان أيت بوستا، متابعتكم شرف لنا، دمتم سالمين.